نعمل بقى كفتة بطريقة سهلة جدا طعمها تحفة. كمان هنعمل طحينة نفس طعم المطاعم واحلى كمان. انا منية اشرف. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة، تعملوا لي فولو لايك شير، ويلا بينا. اول حاجة هفرم بصلتين، وبعدين هبدأ بالمعلقة او بايدي اعصره علشان انزل المية بتاعتها. اشيل بقى مية البصل على جنب، وبعدين هبدأ اجيب بولة كبيرة كده واضيف البصل اللي احنا صفناه، واضيف عليه بقى نص كيلو من اللحمة، عليها معلقة صغيرة من الملح، ونص معلقة كده من الفلفل الاسود، وكمان رشة صغيرة من جوز الطيب، وكمان هضيف لها شوية بقدونس كده مقطعاهم، وكمان فص ثوم مفروم. هخلط الكلام ده كله كويس قوي مع بعض دقيقتين 3 كده لغاية ما تحسوا انه كله دخل في بعضه كده. تمام. هشيل بقى اللحمة على جنب، وبعدين هجيب بقى مية البصل اللي كنا عاملينها، هضيفلها شوية كده من الزيت، وكمان معلقة صغيرة من الكاتشب، وهقلبها كويس، وبعدين هسيبها بقى على جنب، واجيب بقى اللحمة واجهزها. هشكلها في العيدان بتاعة الشيش طاووق. ممكن كمان تشكلوها عادي بايديكم من غير ما تستخدموا الشيش طاووق. هبدأ اشكلها بقى بالطريقة دي، وممكن تستخدموا كذا عود مع بعض. هي كده تمام. بايدي بقى هاخد شويه كده من خليط البصل مع الزيت مع الكاتشب اللي كنا عاملينه، وهضيفها على اللحمه كده بالطريقه دي، وهعمل الشكل ده بيدي شكل لذيذ كده للكفته. وهكون بقى مجهزه الشبكه بتاعه الفرن، وهضيف عليها بقى الكفته اللي انا عاملاها. هعمل بقى كله بنفس الطريقه لغايه ما اخلص الكميه كلها. سهله جدا لو انتم مستعجلين وعايزين تاكلوا حاجه سريعه وطعمها جميل قوي. كده تمام. خلصت الكمية بتاعتي. هجيب بقى الخليط اللي احنا عاملينه، وهبدأ برضو اضيفها على الكفتة بالطريقة دي. لو مش عايزين تستخدموا عيدان الشيش طاووق عادي جدا، هتجيبوا الصينية وترصوا الكفتة في الصينية، مش هتضيفوا لها بقى مية، هي هتنزل المية بتاعتها وهتستوي عادي جدا. هدخلها بقى الفرن يكون سابق التسخين. وكمان قبل ما ادخلها الفرن انا بضيف للصينية كوباية كده، كوبايتين من المية. هجهز بقى الطبقة اللي هحط عليها الكفتة، وطعمها بيبقى خطير جدا. هقطع شوية كده من البقدونس مع الكزبرة، هضيفها في طبق، وبعدين هقطع كمان بصلاية، هضيفها بقى على البقدونس والكزبرة، وبعدين هضيف لها بقى نص معلقة كده من السماق، وكمان رشة من الفلفل. بجد السماق هتديها طعم خطير. بايدي بقى هخلط الكلام ده كله كويس جدا، وهضيفها بقى في الطبق اللي هطلع عليه الكفتة. نعمل بقى اجمل طحينة ممكن تاكلوها. هضيف شوية بقى من الطحينة، الكمية اللي انتوا محتاجينها، عليها معلقة او معلقتين من الزبادي، هضيف بقى الملح، وهضيف فص ثوم مفروم، بجد هتدي تست حلو جدا، وخل. اقلب بقى الكلام ده كله مع بعض كويس قوي كده. تمام. هضيف كمان نص ليمونة. ليمون بيخلي طعم الطحينة حلوة قوي زي اللي بتاكلوها في المطاعم بالظبط. هبدأ بقى اخففها بالمية. هضيف مية بالتدريج وشوية صغيرين مش كتير علشان ما يخفش قوي. وبعد ما قلبت كويس حسيت ان هي محتاجة شوية كمان من المية. كده تمام. قوامها بالنسبة لي كويس جدا. اخر حاجة بقى بضيفها وهي بتدي برضو طعم حلو قوي للطحينة، شوية كده من الكمون، واقلب كويس، وبعدين كده يبقى الطحينة جاهزة معانا. انا في الوقت ده ببقى متابعة الكفتة وباخد بالي منها، وبقلبها الناحية التانية، وهي الكفتة ما بتاخدش نص ساعة. وكده بعد ما طلعت الكفتة من الفرن، بجد جميلة جدا وطعمها تحفة. لازم تجربوها بالطريقة دي. هضيف بقى عليها شوية من الطحينة الخطيرة اللي احنا عملناها. كده يبقى خلاص كل حاجة جاهزة. تاكلوها بقى بالعيش، ممكن تاكلوها كمان مع شوية رز بسمتي جنبها. جربوها وقولوا لي ايه رأيكم. الف هنا.